سامحيني، كل اللي أبي منك إنك تسامحيني. مسامحتك مسامحتك يا أم حسين، بس أبي أعرف ولدي وين وينه. أختك هي السبب. أنا بمرضي هذا عرفت إنه ما في شيء باقي. كل اللي أبي إن الله يسامحني، وأنتي بعدها متسامحيني. والله إني مسامحتك دنيا وآخرة، بس طمنيني من هو ولدي وينه. فواز هو ولدك، أختك هي اللي باقته علشان تحرق قلبك وما تخليك مرتاحة مع ريلة جاسم. ترى هو مو أول ولد تبوقه، قبل محمد باقت ولد اسمه فواز وسجلتها باسمها على أنه ولدها. لما عرفوا أهل الولد عنها عطوها فلوس وردت لهم الولد، وتالي باقت ولدك محمد علشان يكون هو البديل عن فواز اللي رجعته لهم.